الجزائري ها. فاني. رحوبة جاية. من هي ريحة؟ من هي؟ جبت لها نفس على الاخر. هي كاينه سخانه. روح اطلع اطلع نجيب لهم البالون. هذه هي اللي قالت لك احمد، قالت لك هنا قول لها تجيب لك ونسيه باراتور مانيتو. هاي هاي احمد، هاي ثلاثة السخانة. هاي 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 بالي بالي. شوف ايش هذا يتطبع. اروح رحاب معايا هنا. ايا نوض هاد الحية نحن ندوشو. هيا نوض نوض. دخل بالصباط رحاب. يا يما. اروح الزعيم، اروح رحاب. شوفي الزربيه تاع الجزائر. نروحو. شوف هذيك البلاصة رحوبه muy tranquila parce que رانا غير وحدنا. نحبوا الناس. لا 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 لا، حدنا خير. ليش ندير من قبل؟ Vale, tú dúchate ahora que yo me voy a duchar por la noche. Sapia. Quita, quita. شوفي صربون المسكين حتى حلو. Mamá, yo también me voy para allá, ¿eh? Porque no tengo تستنى حتى نكملوا احنا. que tenemos nosotros. هذا هو. السلام عليكم البنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكوني بخير ومهنيين وكل حاجة مليحة في حياتكم يا رب العالمين. وفيديو اليوم راح يكون بزاف مميز للناس الحلوين، الناس الزينة، الناس الطيبة. سبحانك يا ربي، ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. قال لك قول لي معاه من تمشي نقول لك شكون انت، والوقت الحالي قول لي واش تتبع نقول لك شكون انت. وانا يتبعوني غير الفحلات الرائعات الجميلات. ايوا عزيزتي، والله غير نقولها لكم ومانيش مترددة. تعرفوا من اخر فيديو حطيته لكم وهدرت لكم على هذاك المانع الحمل، حسيت روحي درت خطأ ما بعده خطأ، حسيت روحي درت تسرعت مصيبة كحلة صح طحت على راسي البنات. وراني درك خايفة، دوك راني عايشه على الاعصاب والخوف. لازمني نروح نعقب عند الطبيبة، يا ما نستناش، لانه كي قلت لكم روحوا لي الانستغرام وخلوا لي تعليقاتكم، بالك وحده ولا زوج اللي قالوا لي تقوى توبه من احسن ما عملتي، والباقي اللي تقول لهم تقوى توبه راح يدير ال cancer. اللي تقول لهم تقوى توبه الهرمونات يتبدلوا ويزيد في الوزن، اللي تقول لهم تقوى توبه يزيد في الصداع تاع المراة وتولي anormale، اللي تقول لهم تقوى توبه انا به ورفدت ودي تاع اللي قالت لي انا به ورفدت. ما رقدتش البنات، ما رقدتش انا. خطا واحد اخر يكلفني غالي. المهم شكرا لكم كاملين اللي جيتوا علمتوني وخبرتوني وفرحتوني وتكلمتوا معايا في الخاص وخلوتي لي تعليقاتكم. هذا دليل على اني راني انسانه مهمة عندكم. اثنين، تفرجي لنا الفيديو للاخير لانه راح تستمتعي وراح تستفادي سيدتي، وديري لنا لايكك وبارتاجك ودعاوي الخير مني ليكم، دعاوي الخير منكم لينا، وفرجه ممتعة طيبة رائعة للجميع. كاين واحد الحاجة اسمها حنا لهنا والراحه، راحة البال. راحة البال هذه منين تجي؟ راحة البال تجي كي تكون انت صافي مع الله. راحة البال تجي كي تكون انت ماكش ماكل اموال الناس. راحة البال كي تجي كي ما تكونش عندك الحقد في قلبك على الناس. مرتاح، ما عنديش اعداء، ما عنديش اعداء. نتمنى الناس كامل يكونوا خير مني، نتمنى كامل ربي الناس يوفقهم. علاه؟ لا لا، علاه؟ واش تخسر كي تخمم هكذا؟ قلبك نظيف، الا من اتى الله بقلب سليم. عيش مرتاح والله تاكل الخبز يابس. كاينه علاقة بينك وبين ربي راهي مليحة، والله تاكل الخبز يابس غير تضحك الضحكة من قلبك. احنا ديننا يا اخواني الكرام، اسمع مليح، ديننا ما فيهش معاملة بالمثل، نحيها من راسك. ما تقولش ضربني ضربته، سبني سبيته، ما حبش يعرضني ما نعرضوش، قلت له السلام عليكم ما حبش يردني ما نزيدش نلقي عليه السلام. لازم تبقى تلقي عليه السلام، لازم. شنف عليا شنفت عليه، واش نولوا كامل؟ نولوا كامل وحوش في الارض، ماشي مليحة. احنا الدين ما تاعنا نعاملوش بالمثل، ولكن ضروري ما نعتزلوا الناس اللي يأذونا، ضروري يا سيدتي. هذه المقولة الشهيرة لعمر بن الخطاب، ما قالكش اصبر عليه، قالك اعتزلوا، اعتزل كل ما يأذيك يا عزيزتي، حتى ويكونوا أهلك، حتى ويكونوا من المقربين لك. وأنا قررت على إني نعيش لداري ولوليداتي. علاش؟ لأنه من الحمل تاعي هذا السادس البنات حسيت أنه المولى عز وجل طاني فرصة باش نعيش ونعيش وليداتي، وأول واحد لازم له يعيش ويفرح معايا هي رحاب، لأنها تعذبت وعانت معايا هذا الشهر رمضان، وعدت روحي اني نفرحها ونبدل لها الجو ليها ولوليداتي، وانا معهم كذلك، لانه عديت على نفاس وعلى حمل وعلى شهر كريم شفنا فيه البنات. اكو على بالكم الامهات. اذا توكلنا على الله، وين راح نروحوا؟ وين رايحين نستمتعوا؟ راح تعيشوا معنا الاجواء. ما تزيديش لايكك سيدتي. ليش شو ديروا عندنا انتم؟ شيبس. انتم درتوا دار فماك. وليدي وليدي توتشي. وليدي دار كوتشيفان. المخدة. باري نحي نحي نحي، ما و ordinateur. جاكش شباب مامي، ما جاكش شباب تماسخ وبوسينا. نحي مامي. ماما. الطفلة ماما، طلقاتو شوفي، شعر نايم عندنا والطفل نايم شعره. المخدة، عندنا saumon، عندنا manta، عندنا ordinateur، عندنا توتشي، عندنا عندكم كلش، انا اللي ما عندي عندنا والو. كلش. Muy bien. انا رايحين الطوبي لا غالب، الا ما يجي نهار ان شاء الله نشري طوموبيل ملاح ماما pelota. كبيرة باش تكفينا كامل. ماما. احمد ما جبتلوش ال pelota الباري، نسيتها. بايو. وراحوا باي جاية. من هي ريحه؟ من هي؟ جبت لها نفس على الاخر. هي كاينه السخانه. روح اطلع اطلع نجيب لهم البالون. روح اطلع. اسكت علينا عبكم. عييت دخت. Septième range cómodo. تجي ديري هكا. وانا ما قلت نفتح ورك ماس باري بابا باغو. Espérate. Ya está cerrada, vamos. Echa una foto. امشي لي دوك ندير لك. No, aquí primero, ¿no? Aquí Sí. fuera, mami. Era de 40 euros. Estoy ahí solo Mamá, aquí. Fuera. Sí. Aquí. Aquí, mamá. Aquí. Tiro para atrás. ها السفر البنات كما على بالكم قطعة من العذاب، خاصة إذا كان عندك أولاد صغيورين كما هكذا، وحدة تتربى وعبد الهادي، وكما تولهتوا ما جبتش معايا تقوى وما جبتش معايا عبد الإله. لماذا؟ لأنه الطوموبيل تاعنا ما تكفيش، وأنا فضلت أني نجيب رحاب لأنه هي jamais مشات معنا البلايص كما هذو. في نفس الوقت ضروري ما تبدأ تكتشف إسبانيا وتنحي على قلبها، لأنه عدت على مرحلة صعبة جدا جدا جدا، ضروري تبدل الجو. تقوى هدرت معاها تفاهمت، قعدت في الدار، وعبد الاله شيبة انه ما يحبش يروح معانا. وكيما شتو كاين اللي يبكي، كاين اللي راه مقلق، كاين اللي ما راهش cómodo. كاول حاجة او كي ما خرجناش بكري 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 البنات، جوية 12 وشي حاجه، الا انه فضلنا نتغداو في الطريق. حبسنا في هذه ال restaurant هنايا اللي جاية في الطريق بها ونروحوا la carretera تاع الميريا، غرانادا، مالاغا وكل شيء، وطلبنا حاجات اللي نقدروا ناكلهم. كيما هنايا طلبنا gamba frita يعني كريفات مقلي، طلبنا فاني macédoine الرحاب، عبد الباري بطاطا وبيض، عبد الهادي también. المهم جبنا صوالح باش نشدوا الجوع حتى نوصلوا. انا ياكليت شوية بصح ماشي بزاف. دوكا راني نحاول البنات اني نعاود نولي للاكل تاعي قبل ما نرفد التماره، سمع على الاقل نحاول اني ننقص في الوزن خاصة في هذه المدة تاع الرضاعه. ورانا رايحين انا كنت قررت البنات اني نروح الاوتيل اللي رحنا ليه العام اللي فات تاع la Casa Blanca. هذاك عجبني بزاف بزاف بزاف، لانه علاه بلاصة مليحه، l'hôtel مليح، الحاجة المليحه انه ما تحتاجيش الطوموبيل باش تخرجي وتدوري. ولكن في الاخير الاوتيل هذا اللي رايحين ليه احسن واحسن من هذاك. هذا يسموه اوتيل سالوبرينيا سويت، عنده tres estrellas. يعرفوني فماك البنات لانه سبق لي واني رحت وسقسيت ريحه، قلت لها واش رايك نروحوا لهذا ولا هذا؟ هي مسكينه ما قالتليش، قالت لي طاطا وين حبيتي ما عنديش مشكل، ولكن فضلت هذا لانه grande، لانه حاجة مليحة احسن من هذاك. يبقى كاين الحسن وكاين الاحسن. تمارا هنا يتسلم على تطاواتها، ما شاء الله تبارك الرحمن. انا اللي نشوف فيها بصح انتوما لا لا. المهم كملنا واش يسموه الغدا تاعنا، كان الغاشي ياسر. هذه الرحلة درناها البنات juste مور العيد باش تعم الفائده. كما على بالكم انا الزوج ديالي كل عام في حق الملح يعطيني cantidad مليحه، وانا لانه على بالي بلي يعطيني ن profiter البنات نصرفهم على وليداتي وعليه، يعني منه فيه هو يعطيني وانا ما شي من عمري انا فقط، نحاول اني نستفادوا منهم كامل، نزيد منهم دراهم claro من عندي. parce que هذه الرحلة كاع دركا باذن الله الفيديو المقبل، ولا خلوني نتوما برك الاسئلة في التعليقات في الانستغرام وانا نجاوبكم شحال طاحت لنا هذه الرحله، لانه من اجمل الرحلات اللي عديتهم في حياتي صراحه، top تاع ال top، خاصة l'habitación اللي خيرتها ليا اللي هي reservada suite، شغل habitación suite. donc déjà كو شفتوا مقتطفات في بداية الفيديو، donc نخليكم تشوفوها عن قرب لانه رائعة صح. هنايا تقدري تريحي عزيزتي يومين حتى 3 ايام يكفوا. همي قالت لي ما قالت لي سمانه، قلت لها سمانه الانسان يكره من راحة سمانه، يكره صح البنات والله. حاولوا انكم في الشهر ديروا يومين، اللي يقدر كل شهر ديري يومين نهار وتزوري منطقه، ماشي منطقة واحدة تجي تقعدي فيها شهر. يقعد كل واحد هو حر كيفاش كيتعامل في داره مع وليداته. أنا وصلنا رحاب. واحدة من أجمل وأصدق الجمل التي قرأتها على الإطلاق تقول: يفوز ذوي النيات الطيبة في النهايات مهما تعددت خساراتهم. أعظم سبب للتوفيق والرزق ليس ذكائك ولا شهادتك ولا علاقاتك أيا كانت، بل نيتك الطيبة الخالصة لوجه الله. وتذكر أن النية الطيبة ترتب لصاحبها أجمل الأقدار. سعادة الآخرين لن تأخذ من سعادتك، وغناهم لن ينقص من رزقك، وعافيتهم لن تسلب. وصلنا عزيزتي، وكامل اللي تبعوني وساكنين في فرنسا، ساكنين في الانجليز، ويحبوا يجوا يحوسوا في الصيف لاسبانيا، ننصحكم بهذو المناطق، لان هذو المناطق البنات اول حاجة ما تلقاوش العرب بزاف، اللي يحب يهرب من العرب راح يفهموني غير اللي ساكنين هنايا في هذو الجوايه تاعنا. اثنين، هذو البلايص وين الاندلس نقدروا نقولوا عليهم جايين البنات tranquilos، ماشي كيما اليكانتي. اليكانتي باهيه. Valence باهيه، ولكن البنات الانسان حقه، من حقه انه يبعد ويتعلم، يعني يزيد يكتشف بلايص واحد اخرين. وجيت وعلاش ام تقوى توبه خيرتي هذا الاوتيل بالذات؟ قلت لكم 90% خيرته على جال رحاب، لانه ça déjà انا جيت ليه. اثنين، اللي تكوني جيتي ليه وعجبك يعطيك فرصة انك تزيدي تزوريه مرة اخرى مع ناس جدد يكتشفوه. ثلاثة، واللي هو مميز فيه هذا الاوتيل الا هو انه جاي في الطلعة تاع الجبل البنات، calme، كي تدخلي هنا ما تسمعي بوالو، خاطر كاين اوتيلات جايين على الطريق يديروا الحاس وكاين يعني صوالح فيهم. هذا البنات من اجمل ما زرت هنا في اسبانيا، وكاينين بزاف اللي اجمل منه، بصح انا نعطيكم اللي زرتهم انا وعجبوني. دخلنا خلصنا، ال réserva تكون بالتليفون قبل ومن بعد تدخلي تخلصي. العام الاول كيما جيت اول مرة تخلصوا حتى نجو خارجين البنات، هذه المرة non، قال لي تخلصي الساعة باش تقعدوا l'habitation تاعكم وتقعدوا الايام اللي راكم حابين تقعدوها. aunque كنا في هذو الايام الناس كانت في القراية وكل شيء، انا خرجت عبد الباري وتوبه ما خليتهمش يروحوا يقراوا بها، جبتهم معايا، الا كان انه الاوتيل كان معمر بالناس تاع الانجليز، allemands، يجوا ليه بزاف هذا الاوتيل البنات. نعاود نقول لكم tranquilo، يعني هادئ بزاف، جاي في بلاصة فيها الجبل، عنده منظر رائع، والاهم عنده ناس amables يخدموا فيه، ناس تحسيهم البنات من العائلة تاعك، ما تحسيش كاع la diferencia، ويهضروا كذلك جميع اللغات، لانه رحاب ما تتقنش بزاف الاسبانية، هضرت بالفرنسي وال anglais تاعها ويفهموا عليها ما شاء الله. ya está وصلنا، رحاب عاونتني بزاف مسكينه في تمارا، هي شوي وانا شوي ورحنا. نعاود نقول لكم حنا هنايا البنات ورانا رانا في العلا، او كي بالكم رانا دخلنا، pero no، حنا دوكا حاطين لتحت لل número uno، vale، اللي هو اول حاجة نروحوا لل suite تاعي، ثاني حاجة l'habitación تاع الدراري راهي قدامي هنا. نخلي لكم تتفرجوا مليح ودرك نحكي لكم بالتفصيل على هذه l'habitación، على السعر تاعها لما لا، وعلى رأيي فيها بصراحة، لأنه من أجمل كذلك ما كريت باش نرتاح أنا والزوج والوليدات في يومين. على راجي دخل direct. Non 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 non. يا جماعة اوه اوه شحال. هاي الماء فاني حطوا لك هنا رحاب الكافيه، انت تشربي معي الكافيه رحاب؟ نقعد نشربوا واحد واحد. هذه l'habitación más grande اللي شفتها فيهم. ما تمش ما تمش. شفتي nuestra habitación؟ Nuestra habitación más pequeña, mil veces más pequeña. روحوا روحوا. أنا منحوشة. زدنا قهوة. سكري باب، الناس تضحك علينا، وسكروا الباب تاع الاخرى من هنا. على بالي كاع عندكم هذوك الوليدات اللي كيروحوا لبلاصه جديدة يقعدوا مخلوعين، عادي هذا الامر OK، ولكن زعيم يقعد مخلوع هذا هو اللي ماشي عادي. pero معليش الحمد لله. اول مرة نطيح في chambre البنات قد داري كاملة. هذه ال chambre suite دايرينها muy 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 grande، يعني كبيرة، بصح ممنوع انه يدخلوا فيها فوق زوج اشخاص مع bébé، يعني ما تكون كبيرة ما يصلحش تجيب انت كاع ولادك ويرقدوا معاك، non. على جال هذه ضروري ما تكري habitación واحدة اخرى لوليداتك. ال suite كي يقولوا ال suite يعني راهي حاجة عالية على l'habitation العادية. نوري لكم هنايا الطله تاعها لانه طلتها مميزة وعجبتني بزاف. وانا البنات كيما جيت لهذا الاوتيل ما جيتش لل suite، جيت una habitación، رقدنا انا والزعيم تقوى وتوبه وعبد الباري وعبد الهادي كان في كرشيله شفيتو، كانت كذلك مور العيد هذه رحت نحوس في هذه المنطقة. الا انه هذه المرة كي دخلت ال réserver ولقيت عندهم ال suite، قلت علاش انا ما نكريش ال suite؟ اصلا ال suite l'habitation suite ما تلقاوهاش في الصيف، ما كايناش، يعني انت وزهرك، وتكون بسعر غالي بزاف. على جال هذه يعني قليل تطيح فيه. انا كيما كريت العام اللي جيت الاول كانت تحت هذه البنات، كانت كيما نقولوا حنا étage تحته، هذه étage الاول، وانا اللي كريت فيه كان ال étage التحتاني. عاودوا ولوا الفيديوهات تلقاوهم. المهم عجبتني l'habitation، ما كنتش نتوقعها بهذا الاخرى، خاطر بزاف خطرات واش يصرالنا نشوفوا في الطبيعة شيء، ولا نقولوا نشوفوا في l'applicazione تاع اللي نروحوا نكروا عليهم شيء، ومن بعد كي نروحوا للحقيقة تبان لك ماشي ها واو واو واو، لانه داروا لها اضاءه بزاف، لانه عاودوا هولوا في هذيك la photo. ولكن في هذه الصح ما شفتش انا ال suite، ما شفتوش في الاخر، غير برك عرفت باللي كاين abitazione suite، قلت هذه المرة نكريها. الجاكوسي البنات من اجمل ما جربت كذلك، اول مرة في حياتي، ما نكذبش عليكم. اللي تقول مخلوعه خليه تقول، لا باس عزيزتي، احنا رانا نخدموا ونتعبوا باش نعيشوا يومين نشفوا عليهم احنا وليداتنا، لانه الوليدات يفرحوا وانا كذلك نفرح عميرتي. OK، وبزاف بزاف بزاف اللي يفضل انه كي يجي الاوتيل هكذا يستمتع، يفضل انه ما يجيبش الوليدات، لانه كان اللي يقول لي دوك على ما خليتي يمشي مع رحاب ورحتي. وانا عاود نقول لكم باللي انا حبيت نجيب رحاب باش هي كذلك تنحي على قلبها، ماشي هي دورها تقعد تحكم لي غير الوليدات، وين نروح ضروري ما نديها. بصح لو كان نزيد نعاود نولي هذا الاوتيل، claro كي ما نجيبها لا هي لا الوليدات، ما نكذبش عليكم، لانه علاه هاهم جاو واكتشفوه وشافوه معايا، سما من حقي اني نجي فقط وحدي الا حبيت نجي لهذا الاوتيل entre comillas. donc هنا رحابه يتوري لكم في l'habitation تاعها هي والوليدات تاوعي. ثاني حاجة اخرى حبيت نقولها لكم ونسيت، سرعة نتفكرها، خلي رحاب توري لكم وانا جايه. إياك أن تميلي، فلا سند لك إلا نفسك، فلا تفلتي يدك من يد الأمل فتسقطين. تمسكي به جيدا، كوني القوية وإن جذبتك الحياة نحو أرض الظلام. اصنعي من الألم جسرا تعبرين به إلى بر الأمان، وكوني سندا تتكئين به على ذاتك إذا تعبت، فلا حائط سيميلك، فقط دعمك لذاتك هو منجاك، ولا فهم سينصر ضعفك إلا نصرك لذاتك، فأنت أصلب حصانة تحيط قلبك من وهن الخذلان وكيد البشر ومكر الأنام، فحصانتك لنفسك هي التي تحصنين بها رونقك عند كل ألم يحاول خدش بريقها النقي. كوني قوية. كوني قوية سيدتي، وخدمي على أنك تحققي نجاحات، ومن بين النجاحات أنك تزوري بلايص في الجزائر ولا برا الجزائر وتفرحي انت وليداتك، تكسري فيها الروتين، يشفوا عليها الوليدات حتى ويكبروا ويديروا ديارهم. وخاصة بنة السفر مع الوليدات بنتها أخرى، رغم أنه تتعذبي إلا أنه تفكري باللي راح يجي نهار يكبروا وما يزيدوش يسافروا معك. على جال هذه profitez le maximum سيداتي. هنا رحابة ورات لكم ال chambre تاعها، ال chambre تاعها claro في السعر راح تكون وكانت ناقصة على السعر تاعي أنا. لماذا؟ لأنه ماهيش كبيرة كيما اللي كريتها أنا، بصح المليح أنه في chambre تها جاية قدام chambre تي أنا، هذا هو اللي حبيته. يعني اللي يحب يكري مع وليداته ما يقعدش رايح حتى الجهة اللي ملهيه، كيما صارت لي في الاوتيل تاع la casa هذاك اللي كريناه البنات العام اللي فات، كي كنت خدامه انا في الحانوت، والشنبره تاع وليداتي ولا تاع باري وتوبه وتقوى كانت بعيده، كنت نتواصل معاهم بالتليفون، ارواحوا ماما راني جاية ماما. بصح معليش، الحمد لله راهو جازوا هذوك الايامات، عقبناهم ثاني بخير، واليوم رانا في رحله جديدة باش نعقبوها كذلك بخير ونحاولوا انه نستمتعوا، رغم انه الجزائري البنات صعب الاستمتاع معه، بصح انت يا سيدتي ديريك شغل ما كانش، no pasa nada. شكون اللي كيما انا البنات تجي تحوس زعما تجي تنحي على قلبها؟ شوفوا هذا ما حبش، non قولها مي تخبيهم لك في ال armario، non ما تلبس هادو، تقعد بهادو باش تروح نتعشى وروح. شوفوا الزوج الجزائري واش يدير، هو اللي جاي descansi ماشي انا. شكون اللي نفس الزعيم؟ شكون اللي نفست؟ انا ولا انت؟ شكون؟ انت ولا غير صح؟ يا ويلي. ها وانا عندي طفيله هذه راهي تبكي، هذا راه يجري، والاخرين ما نحكي لكمش ما عرفوش حتى يحبسوا. شربنا كافي مع رحوبه وخالها هنا، وهادي فاني ماهوش حابس، ها يجري يجري، عجبهم الحال بزاف. حنا هذه l'habitation البنات اللي كريناها suite، فيها كلش، يعني تلقاو فيها la cocina صغيره، فيها هذاك الجاكوسي، وفيها ال baño grande. Bueno، عندها زوج طلات، طلة من وطلة من، الله يبارك. التلفزيون تاعها تلقاو فيه نتفليكس، فيه كلش، ما شاء الله تبارك الرحمن. هدي هدي. هاي نمشي نروحو نتعشى. Non، بوك يطفى وحده كي يدير بك ولا ترخيطه ورا. باري باري، هيا نروحو، هيا هادي، vamos. روح، هذا كي يدوج خايفته غير يضربوا الهواء. باري، la pelota no hace falta porque ما حش نلعبوا احنا pelota درك. راح نتعشاو، حط ال pelota فمك. احنا كيما على بالكم انا راح نتعشاو. ها abajo كيما la reservación، كيما وين دخلنا ونكملوا طبعا. انا نعرف، انا نعرف. اروح اروح اروح. Tres, cuatro personas por lo menos. Claro. Claro que sí. نروح انا ورحاب هنايا نديرو في وجهنا وفي Ah, الحال. no, que eran seis. Es que hay que poner قاعد cuatro. تعبروا بال carro ما تكفيش، راكم بزاف. Vamos, vamos. خذي por aquí, mami. Madre mía. Vamos, vamos a aspirar aquí. Sí, qué bonito. Javi, Javi, vamos a aspirar al papá y Rihab. Sentaron aquí, por favor. Bari Tauba, aquí, senta. Vale, sí. Venga, sentaron. أسنى يجي بابا ورحاب ونروحوا نعميو. ال restaurant هي هاي لك، ومنا وين نروحوا؟ وين درنا ال reserva وخلصنا، كملوا هاك. ما راكمش عاديين انتوما يا ولادي. Mínimo ahora. Vamos. Vale, vale. Venga, vamos. انت العب من هي وابيك يقرا الكتب منا، يقرا بزاف، هو حاب يقرا. امشوا امشوا. خذي هميها تاتا. شوفي صربوا المسكين حتى حلو. Mamá, yo termino y me voy para allá, ¿eh? Porque no tengo nada. تستنى حتى نكملوا احنا. Que tenemos nosotros en- هذا هو الثاني اللي قلت لك عليه. خلي عبد الباري حتى تاكل. ها؟ انا ورحاب وخالها قاعدين نشوفوا في مسلسل رحمه. تحية كبيرة للمغاربة في قناتي. تعرفوا المسلسل تاعها يحكي على بزاف نساء وش عانوا مع رجالاتهم. صراحة مسلسل رائع البنات، رائع. وش نقول لكم، المهم والذريريات عاموا في الجاكوسي حتى تعبوا خلاص. عبد الهادي خرج بشعره بشمخ، خفته غير يعود يمرض لي، لانه الاوتيل جاي في الجبل البنات، كاين الهواء والنسمه بزاف، وغرناطه معروفة بالبرد حتى الجوان وهي فيها النسمه باردة خاصة مع الصباح. OK، وباش ننفعكم في واحد الحاجه، كي تروحوا cualquier hotel البنات، اي اوتيل تروحوا ليه aunque فيه البوفيه، ما تكروش بالبوفيه. احسن حاجة كريو بال desayuno، يعني مع فطور الصباح، خاصة اذا كان الاوتيل apartado، يعني بعيد على ciudad وين تروحي تستقهوى وكل شيء. ومن بعد الغداء ولا العشاء حبيتي تاكلي، تدخلي شوفي البوفيه هو الاول. كيما احنا رحنا شفنا البوفيه ما عجبناش، خرجنا تعشينا برا، porque فيه غير عزكم الله الحلوف ب la sauce، الحلوف كاشير، الحلوف في الروز سما. Aunque جينا من قبل، ولكن يختلف الوقت اللي تجي فيه سيداتي. اذا كان في الصيف راح يكون parrilla، يعني راح يديروا بزاف مأكولات تساعد بزاف ناس، ولكن في هذو الايام راح يديروا غير يعني الكمية ولا الاطباق اللي يساعدوا الناس اللي جاوهم. فهمتوني العزاز؟ ما غير ما كان له ديروا البوفيه وتخلصوا عليه. انا يا درت الليلة مع فطور الصباح. يا ستا فطور الصباح تاعهم مازال ما فطرناش، كي نفطروا ان شاء الله نوري لكم وتشوفوا. ولكن خرجنا تعشينا برا، ذريريه عيا وخلاص، كانت قريب 12. عبد الباري وتوبه مازالوا حاكمين شوية، عبد الهادي طاح، جبت البيجامه الريحة بتبدل له باش هي كذلك تلبس بيجامتها وترتاح، ولانهم دوشوا الوليدات قبيلة في الجاكوسي، ناطي فلطه يدوشوا درك حتى الغدوه الصباح الا حبوا ولا يزيدوا يدخلوا الجاكوسي تاعي non pas ناضا. انايا خليتهم ووليت انايا ل chambre تي هنايا باش انا كذلك ندير فيها جاكوسي كما يحب الخاطر عزيزتي. وفي الاخير الفيديو المقبل نحكي لكم واش صرا للزعيم. والله غير تموت الضحك، انا على بالي يا ودي اللي ماشي موالف في الخير صعب جدا. عجبوني فانو البنوارات، انا خلاص قررت اني ندي كلش معايا، البنوارات نديهم، انا خلصت عليهم non، ندي ال peignoir تاعي وتاع الزعيم، ندي القهوة، ندي هذيك الكافيتيرا كاع، ندي فاني السرابت اللي فماك. ما تقولوليش ما تخموش انتوما اللي تروحوا تزوروا l'hôtel انكم تدو، تخموا انكم تدو بصح من بعد تعرفوا بلي ما لازمش تدو. المهم عمرت انا الجاكوسي، الجاكوسي يدير واحد الصوت مزعج، سمي هذاك الصوت تاعو البنات ما يهمش، ولكن فيه متعه ماشي مزعجة، فيه متعه مليحة مع الضواوي ومع هذاك المساج اللي فيه. وتكملي من الجاكوسي، تحبي تشلي هنا، تحبي تروحي للدوش ديري تشليله على جال تكوني معمره بالرغاوي وال gel douche، راكو على بالكم. حاولت اني نعيشكم معايا الاجواء باش تستمتعوا وتعرفوا باللي انا ماشي غير تاع كوزينه، انا نخدم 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 اليومين نرتاح فيهم ونعاود نولي بطاقة إيجابية باش نزيد نخدم ونخدم ونخدم. وهذه سنة الله في خلقه. تهلاو لي في راسكم، نحبكم ياسر ومع السلامة.